ريد فلاجز. طيب في نوعين، انا بشوف يعني في نوعين من الريد فلاجز. في ريد فلاجز اللي هي علامات تحذيريه فعلا يجب التوقف عندها، وهنا لازم اقف ويبقى لي موقف. وفي سوفت ساينز، يعني في حاجات كده تقول لي اني مش ماشي صح مع المعالج ده، او المعالج ده مش ماشي معايا مظبوط زي ما انا عايز الخطه العلاجيه تمشي. الحاجات الكبيره جدا اللي هي الريد فلاجز اللي لازم اوقف فيها هي اللي فيها ابيوز، هي اللي فيها هراسمنت، تحرش بأي شكل مادي أو جسدي أيا كان. ودي مفروض إنها واضحة لكل البني آدمين. ليس هناك علاج نفسي فيه تلامس جسدي من أي نوع، فعشان بس تبقى الحاجات واضحة. ليس هناك علاج نفسي فيه علاقة خاصة خارج الغرفة العلاجية، برضه عشان تبقى دي واضحة. الحاجات السوفت هو لازم أبقى أنا من الأول تاني عندي تارجت واضح، وبسأل المعالج بتاعي على الخطة العلاجية، على خارطة الطريق. هو تشخيصي ايه؟ لازم اخد تشخيص بعد 5 أو 6 سيشنز، ابقى اديت المعالج بتاعي الفرصة الكافية ان هو يعمل اكسبلوريشن ويعمل اسسمنت ويعمل دايجنوستكس ويطلب فحوصات ويعمل اختبارات وكل الحاجات، وياخد وقته تماما. وبعدين اسأله هو انا قدام تشخيص شكله ازاي؟ اللي انا حكيت لك عليه ده، مشاكلي اللي جبتها لك دي لما ركبتها جنب بعضها كده طلع ايه؟ وايه الخطة العلاجية اللي هنمشي عليها؟ فلازم نبقى انا والمعالج بتاعي بنبقى كل شوية بنقف في تشيك بوينت كده عشان نشوف احنا ماشيين صح ولا مش ماشيين صح. لو انا لقيت ان المعالج بتاعي فقط بيحكي، وكل مرة بيحب يسألني على احكي له اسبوعي، وبعدين نلقط من اسبوعي ده ماتش الاهلي والزمالك وندولنات، طب هو ده مش هيبقى مفيد بالنسبه لي، والوقت يعدي السيشن اللي بعدها تيجي والوقت يعدي وهكذا. دي سوفت ساينز وهي ريد فلاجز، لكنها ما تتطلبش اني اون ذا سبوت لازم اعمل ده. الحمد لله انه الاجيال الجديده من المعالجين متدربين كويس قوي على انه الريد فلاجز او الخطوط الحمراء الكبيره ممنوعه قانونا، وكمان الناس بقت عندها الاويرنس والوعي بانه ايه اللي ينفع وايه اللي ما ينفعش، ايه اللي يصح وايه اللي ما يصحش، ايه اللي اقدر اوقف المعالج عنده. وكمان بقى الناس عندها وعي انها بتسأل عن الخطة العلاجية وبتسأل عن العلاج وبتسأل عن التشخيص وطبعا كل حاجة لها ميزة ولها عيب.